درس الرابع عشر. تدريبات على الشدة والسكون. ميم فتح را شدة مر، را ضم واو سكون رو، مروا. را فتح با شدة رب، با كسر يا سكون بي، ربي. ميم ضم دال شدة مد، دال فتحة تا سكون دت، مدت. حا ضم قاف شدة حق، قاف فتحة تا سكون قت، حقت. خفت، تبت، تخلت. قدمت، واو فتحة صاد شدة وص، صاد ضم با سكون صب، والصب. حا كسراحي، والصبح. والشمس، والشفع. بالصبر، والصيف. والليل، والتين والزيتون. سجيل، سجين. ميم ضم نون سكون من، فا فتح كاف شدة فك، كاف كسر يا سكون كي، منفكي. نون فتحنا، منفكين. فا فتح فا، همزة كسر نون شدة إن، نون فتح لام سكون نل، فإن. جيم فتح نون شدة جن، نون فتحنا، تا فتحة، فإن الجنة. لحب الخير إذا السماء انشقت. ما الطارق النجم الثاقب. من شر الوسواس الخناس.